هنا عندنا ان اكزرسيس بطبيعة الحال. هذا امتحان ديال باك مهني 2019 الدورة الاستدراكية. دونك اللي يهمنا هو لونيتي دو رومبليساج ديال هاد لي بوتاي. دونك عندي قراعي ديال الماء، شكون كيدورهم؟ واحد كونفايور، واحد السمطة entraîné par un moteur M1 première sens démarrage direct. Donc عندنا un capteur CPB هو capteur de présence ديال لا بوتاي، c'est-à-dire واش كاينه لا بوتاي ولا ما كايناش. كاين capteur CPR هو ديال لا بوزيسيون باش يوقع الرومبليساج، وكاين كابتور ديال الهو وكاين البا FCH FCB. هاد يعني لو ديبلاسمون ديال لو ريزيرفوار commandé par un V1 double effet، يعني كيهبط بالريح وكيرجع بالريح. دونك سي ان V1 double effet. وكاين واحد الفان قادوس يعني الكتروفان. بطبيعة الحال هاد الالكتروفان يعني غادي يكون مونوستابل، يعني اون فوا كتوصلو 24 هو غيكون نورمالمون فيرمي، غادي يتاكسيتا توصلت له 24 فولت، كيتحل يسوفغ باش يخلي هاد لو فلويد ولا هاد الماء باش يدوز لي بوتاي. بطبيعة الحال هنا كيتحل بالضوء، وإلا ما بقاتش ليكسيتاسيون يعني الرسور كيردو ليطا انيسيال. دونك في هاد ليكزيرسيس اون فا اوتيليزي 4 اونطري. كاينه سورتي ديال KM1 وكاين سورتي ديال V1 بلس و V1 موان. V1 بلس هي سورتي اوتومات روليي لاش البري اكسيونور ديستريبيتور 5/2 pour faire descendre la tige. وكاين V1 موان هي ديال الرجوع ديال لا تيج. وكاين EV تا هي روليي لونطري روليي لا سورتي اوتومات. دونك هذه هي لا ديسكريبسيون ديال لو سيستيم. دونك اون فوا لا بوتاي كاينه حاضره، يعني شكون اللي غادي يقولنا واش حاضره ولا ما حاضرش؟ هي CPB. غادي يخدم الموتور ديماراج ديريكت. ممكن نغيرو لو ديماراج، يعني نردو ايطوال تريونغ ولا ستاتوريك ولا ديماراج الكترونيك. ça dépend de la puissance ديال الموتور. دونك اون فوا لا بوتاي تتوصل CPR كتوقف بوغ سيدي لا بلاص الفيران باش يهبط. كيهبط من CFH حتى للسي حتى الFC من FCH jusqu'à FCB. كيتوقف الالكتروفان EV كيتاكسيتا. on va utiliser un bloc de temporisation T1. Par exemple, on va régler à 6 secondes. C'est le temps nécessaire pour remplir une bouteille. هنا كاين ما حددناش الحجم ديال البوتاي، دونك هنا غير سي اون سيمولاسيون دو 6 secondes. Une fois 6 secondes est écoulée, donc on aura la désexcitation du électrovanne EV et le retour immédiat du V1 du FCB jusqu'à FCH où il s'arrête au système qui est توقف. Donc c'est une autre bouteille, donc CPB voilà، يعني خصو يماركي واحد، c'est-à-dire راه كاينه une autre bouteille باش السيكل يتعاود. Voilà, c'est la description du système. Voilà, toujours هذا الشرح ديال هادشي اللي كنت كنقول. فوالا la remise en marche du tapis pour remplir une autre bouteille. شوفوا غرافسات. بطبيعة الحال غرافسات هذا نيفو 0، c'est un غرافسات كايد شارج ديسكريبتيف. فوالا on va traduire هاد الغرافسات نيفو 2. ملي كنقول نيفو 2 كاين نيفو 2 point de vue automate وكاين point de vue commande. نشوفوا الشيما دو كابلاج. donc on va utiliser 4 entrées et 4 sorties. هنا السيليكتور فيه المانيوال، فيه لاري وفيه لوتوماتيك، هو اللي كيوزع ال 24. دونك الا ما كانش اوتوماتيك السيستم غادي يتوقف. ممكن موديفي السيستم، دونك السيليكتور ندخلوه حتى هو في لي
les entrées. On va utiliser 5 entrées. La modification les radines d'euro après, on va remplacer le démarrage direct du moteur M1 par démarrage étoile triangle. Donc radine zido les sorties. Voilà. Le mnémonique, voilà. Maintenant, je travaille avec l'automate Schneider M340. Donc, les entrées I ou les sorties Q. Type colombe et boule. Voilà. Des entrées et sorties numériques. Machine analogique. Numérique. Donc, un FCH, FCB. Voilà. CPR, CPB, V1+, V1-, KM1, EV. Je vous grave ça de point de vue commande. Voilà. Donc, un repos. C'est un diagramme étape transition. Voilà. Réglage 6 secondes. Graphe 7, niveau 2. Point de vue automate. Je vous les entrées ou les sorties d'après le schéma de câblage. Programmation LD. Voilà. Temporiser T1 tiré ديال 8. Attention, ماشي tiré ديال 6 tiré de 8. L'indice الاول هو 0. Réglage PT 6 secondes. Voilà. C'est un programme très facile. CB CP D capteur de présence de la bouteille. FCH le vérin en position haute. On aura remise à S dial KM1. Une fois la bouteille CPR juste au-dessous dial réservoir, le vérin غادي يهبط والموتور الموتور غادي يتوقف بطبيعة الحال jusqu'à FCB. Toujours FCB, on aura le déclenchement de temporisé T1-Z0. Voilà, EV غادي تخدم يتقاس FCB. الكتروفان غادي يتكسيتا باش نعمر لا بوتاي. بطبيعة الحال الفيران خصو يتوقف، داكشي باش درنا V1+ R, remise à R. Une fois le temps est écoulé, après 6 secondes, on aura la désexcitation de l'électrovane, remplissage غيتوقف, et le retour du vérin, donc V1-. غادي يرجع حتى البوزيسيون haute FCH وغيتوقف. Voilà. Donc هذا هو le système ديالنا. نشوفوا دابا لاسي هنا درنا لا موديفيكاسيون. شنو هي موديفيكاسيون ديال l'exercice؟ On va la traiter une autre fois inchallah, ultérieurement inchallah. On va imposer le sélecteur S bar dans les entrées. S automatique, S bar c'est la commande manuelle. Et le moteur M1 démarre en étoile puis triangle. Donc ما نخدموش direct. Oui, j'ai des simulations là. Des simulations. Donc on va passer simulation, voilà. Donc je fais بدل bis automate, la 12 bis automate. Je fais le paramétrage 12 bis automate. On va me connecter, voilà bis automate, voilà. Voilà, on dit 3 modules, module entrée numérique, module sortie numérique, module entrée-sortie analogique. C'est le mnémonique, variable élémentaire. Voilà, on a chargé. Voilà. C'est le tableau où on et les entrées puis sorties. 0 dimmer interne, soit les entrées ou sorties. الحرف الثاني الرقم الثاني اما 1 ولا 2. 1 بالنسبه لي زونطري و2 بالنسبه لي سورتي.
والرقم الثالث يتغير. سي ان انديس اي فاغي دو 0 ا 15 لحقاش عندي 16 لونطري و 16 سورتي. اليزي سير البروغرام. هذا هو البروغرام ديالنا. فوالا فوالا دير سي طابل دانيماسيون. فوالا شنو درتي اف 1. فوالا سير فورسي دابا. دونك غادي تكون اف سي اش سي جوج بهم اف 1 اف 1 راك درتي غير وحده. خصك دير اف سي اش يعني الفيران خصو يكون طالع. الا ما كانش هذيك يعني جوج شروط محقين او كان نفي. فوالا دابا راه ديما راه الموتور هو سي البروغرام ها هو رميزه اس ديال كا ام بيان حتى النقطه اش. فوالا يعني جوست او دوسو ديال فيران. رجع للطابلو منيمونيك اون فا فورسي اش اف سي بي سير. فوالا ما تنساش الاخرين خص فوالا يعني راه ما بقاتش ما يبقاش اش يعني راه الفيران راه غيتم هابط. فوالا طومبوريزي داز شحال داز 6 سكوند. اشنو وقع الار ديال فوالا في والاس ديال في. رجع للطابلو مينيمونيك رجع للطابل دانيماسيون. فوالا شنو كاين هنا اف سي اش اف سي. هذيك اف سي اش غتحيدها تبدا اف 0 لحقاش الفيران راه هابط. فوالا زيد شنو زيد شحال طومبوريزي 6 سكوند داز دابا. نعم داز 6. يلا فوالا دونك دابا شنو غادي يوقع السيستيم غادي يرجع. فوالا دابا السيستيم توقف. رجع للطابل. عندك واحد كا ام تما واحد. لا ما كتفرسيش الصورتي عمرها ما كتفرسها الا عاود ازيرو. نديرو سي بي بي حفظنا اف سي اش. شنو وقع بجوج بيهم اف 1 اف 1 غادي يخدم الكا ام 1 المشروع ديال القياده. سي الطابل فوالا فين هي كا ام 1 هي كا ام 1. لا علاش عطيتي اف 0 جو سي با بوكو علاش عطيتي اف 0. صورتي عمرك ما تفرسيها عمرك ما تفرسيها. على ديكونيكتي وعاود تكونيكتي. الصورتي الله يخليكم ما تعمركم ما تبقاو تفورسيو لي صورتي كان فورسي اونيكمون لي زونطري. يلا عاود تكونيكتا. توجور مود سيمولاسيون. اوكي سير دابا اف سي اش ترضى اف 1 اف سي اش مع سي بي بي. وي فوالا شنو دابا الموتور هو كا ام 1 الموتور خدام. دونك سي الاف سي اش رضى اف 0 اف سي اش اف 0. السيستم راه خدام مزيان داكشي اللي بغينا. البوتاي راه مازال. دابا غتمشي لاف سي ار ياك سي شنو سميناها اف سي ار. لا ماشي اف سي ار سي بي ار سي سي بي ار. نحيدها بعدا اف سي هذيك تقدر تخليها لحقاش لا بوتاي كاينه. فوالا شنو وقع بروزي كيحسن. لا شنو تما درتي في ام بي الاس ديال في ام بي
والار ديال الكا ام 1 يتوقف الموتور. الموتور توقف. زيد شنو هذاك؟ في ام بي. في ان بي. شنو هي في ان بي؟ يعني الفيران يبقى هابط. الفيران يبقى هابط. الفيران غادي يبقى هابط. مزيان. يقيس لنا الاف سي بي حتى لاش؟ حتى حتى للبا. يلا سير للطابل. اف سي بي. سهل؟ اف سي بي. هكذاك سير يلا. ايه غادي يبقى يحسب. والكتروفان راه خدام. خدام. فوالا منين دوز كيتوقف الالكتروفان. اييه وكيرجع. رجع سير للطابل ديما سير للطابل. مزيان. في ان ال في ان هي زعما شنو؟ يعني كيرجع الفيران تيرجع بحالاتو حتى لاش؟ حتى كيقيس لنا اف سي. اف سي اش. سير يلا سير اف سي اش. الفرصه فوالا السيستم ها هو سي بيان. سمعت. Ça y est. C'est bien. Donc c'est un travail réalisé par le groupe PMI 301 STA à Basel. Donc nous sommes le 22 de 2021. Donc c'est la correction de l'examen de 2019. Donc مزيان الدراري مفهوم هادشي؟ مفهوم ياك؟ سي بيان. حصة ما مشاتش ضايعاك؟ ها؟ مزيان يا. دونك غنديرو موديفيكاسيون دابا.